بسم الله الرحمن الرحيم. نعلن عن تشكيل فيلق والله لنكيف بقيادة المشير وحش درعا والفريق صقر حمص واللواء صقر الشام، بالتنسيق مع مجموعة هكر بوس الواوا بقيادة محمد الحراري، له أجمل التحيات وعزة. وتم تأمين انشقاق أكثر من 85 عسكري عن طريق العقيد مجهول حمص. وعاشت سوريا مكيف شعبية. والله الشغلة أصغر شيء تشكيل فيارق قاعد تشتغل في سبيل الله ولحالك. التيسير يعني الأسد، شو بده التيسير هذا؟ ايه خوية التيسير، اهلين يا اصلي، اهلين خويي مباشر. والله قاعد بهالبيت، كان عندي تشكيل فيلق وخلصت. هلا عندك تشكيل فيلق انت كمان؟ بدك اعلن لك البيان؟ كم مقاتل انت اخي؟ 45 مقاتل؟ ايه يلا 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 تعالوا تعالوا عندي، ما عندي حدا. يلا يلا راح اعمل كل قهوة انا، يلا جايك، يلا سلام سلام.